معنا في الصفحة الرسمية للمهرجان المحلي للإنشاد في الطبعة الخامسة، متواجدون في أعالي مدينة قالمة بالضبط في دار الثقافة عبد المجيد الشافعي. عودناكم ديما نعطيوكم حاجة جديدة، الجديد هو مفيدة عداس، ممثلة معروفة محبوبة للجمهور القالمي، ناس بزاف تشتيك مفيدة، ناس بزاف تسقسي عليك، ناس بزاف كيما يقول لك نتبعوك حتى في الحلقات تاعك والمسلسلات تاعك، وعلى بالنا بيك حتى ديري ال clown باش الناس تعرف vous êtes une artiste complète. واش تقولي لنا الصفحة الرسمية؟ الصفحة نقول لك الاخ جبتها من الاعماق. نموت على قالمه وقالمه تموت عليا، même الناس تحبني، سما هذا فخر ليا. وقال لك اللي يحبوه الناس حبوا ربي. باش نقول لكم مفيدة ما مش حابسه غير في التلفزيون. كاين اللي يقولوا لي داك التلفزيون وداتك الجزائر، انا ما داتنيش الجزائر، انا في الصباح في الجزائر وفي الليل نبات في الدار، حتى المبيت وما نباتش، نبات غير في ال tournage كي يعود للضرورة القصوى. علاه الطيارة مديتها aller-retour، علاه باش نخدمها. ها هو قش ايه راني في المدارس، راني نلعب في ال clown لولادكم. انا هي توتا، قالوا لي كيفاش راني في المدارس تاع قالمه كاملة، عندي tournée، اللي حاب يجي يشوف يجي مرحبا به. البارح في البوليس، اليوم رحت للدهواره. كاين جبال للاسف، كاين جبال كيما درع الاحمر، الاولاد ما يعرفوش وش البهلوان. تشوكيت انا. ça fait plaisir انك تدخل البهجة والضحكه للاولاد، تحس بلي قاعد دير في اجر قبل ما قاعد تخلص. الحمد لله قاعدة نخلص مليح في الجزائر، بصح الاجر اللي قاعدة ندير فيه هنا للاولاد نحسبه ليا ولولدي باش ربي يستره لي ان شاء الله. والفن الفن الفن كامل سما رسالة، ولا ما درت ما اديتش انا الرسالة شغل مانيش ندير في الفن، نروح نبيع الخبز ولا البن خير. واش تقولي لنا اليوم في la deuxième journée compétitive، دخلوا في المنافسة؟ دخلوا في المنافسة، شفنا زوج فرق، شفنا زوج فرق سطيف وسكيكدا. ما نقدرش نقولوا كانوا في المستوى، لازم حدا نشوفوا الفرق تاع غدوه وغير غدوه. انا ان شاء الله باذن الله راح نكمل ال clown على الربعه ونجي نحضر ما تراطيش المهرجان، ما راطيهش. علاه الاناشيد مهمة بزاف، ونطلب من الناس اللي راهي تشوف فيا درك، نطلب منهم غدوه ان شاء الله على 7 كاين des spectacles، كاين ناس، كاين اناشيد مهمة جدا ومليحه. ما تقولوا زعما الاناشيد صامته ولا، بالعكس تتفاعلوا معاها. ارواحوا روحوا لدار الثقافة، وما باش يقولوا كاين جمهور في قالمه. بارك الله فيك.